السلام عليكم الاخوة الاخوات، حياكم الله ومرحبا بكم من سوق الغنم وسوق المواشي سيدي يحيى بوجده ليومه 19 ابريل 2024. كيف العادة غادي نديروا واحد الجولة ان شاء الله، نقربكم من الاجواء ديال السوق هنا ونتقاسموا معكم يعني الكمية او الاثمنه الموجودة هنا بسوق سيدي يحيى. نحاولوا نعطيكم الحالة ديال هاد الخرفان هادو او الوضعية ديالهم ونعطيكم الاثمنه ديالهم بطبيعة الحال. خرفان ما شاء الله، اللهم بارك. احنا جايين نعطيوكم فكرة او نعطيكم نظره على الخرفان. السلام عليكم. السلام. العزيز، شحال سوى هذا الخير هذا من هنا؟ 350. هادو 350، هاد الثلاثة اللي في يديك ياك؟ آه. هذا ثمن ديال الجملة. هذا ثمن جملة. والفرد شحال؟ الفرد عطاونا 70. 370. آه. وانت شحال كتقول العزيز؟ وبقينا 400 هنا. 400. هنا عطاونا. كما سمعتوا الاخوان كيقول 400,000، 4000 درهم، 80,000 ريال. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالهم او الوضعية ديالهم. اللهم يسر. وهادو اللي من هنا العزيز؟ 400 5430 تفريق. هادو شحال عطاوك؟ 400 قل 5000. 400 قل 5000 بالجملة. اللهم امين، اللهم امين، الله يسخر. انت شحال كتقول العزيز؟ قلنا لهم عطيونا 500، مازال ما. 500، 5000 درهم، 100000 ريال. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان الحالة ديالهم، اللهم بارك. العلف غالي. والاثمنه لكم الحكم الاخوان والاخوات، ولا ما شاء الله، اللهم بارك. والاثمنه انتم لكم الحكم. ممكن دير النمرة ديال التليفون ديالك اللي بغى شي حاجة، ولا شحال الرقم ديال الهاتف؟ 06. 06. 96. 96. 25. 25. 58. 58. 47. 47. هذا رقم صاحب يعني هاد الماشية او الحواله، اللي مهتم وعجبته شي حاجة ولا يتصل به مباشرة. اللهم يسر لي الجميع. اضرب اضرب على ديك النمرة. ها هذيك النمرة ما غلطه، نعاودوها ماشي مشكل. شحال؟ 06. 06 42. 42. 62. 62. 72. 72. 85. 85. هذا هو رقم صاحب يعني المواشي. اللي كان خطا في الرقم في الاول ولا صحة، فاللهم يسر لي الجميع. الله يسر لك العزيز. نحاولوا الاخوة والاخوات نعطيكم الحالة ديال هذا الخرفان. انتم كما كتشوفوا الوضعية ديالهم او الحالة هنا بسوق الجمعة سيدي يحيى. خويا غير السومه ديالهم، الله يعطيك الخير. 295. 100. 295. 295، 300000 قل 50 درهم. اللهم يسر. هادو في زوج ياك العزيز؟ في زوج. 300 قل 10. و 300 قل 10000 في زوج. انتم كما كتشوفوا الحالة ديالهم. اللهم يسر. شكرا العزيز. الاخوة الاخوات كما كتشوفوا معنا هذا الخروف، اللهم بارك، اللي غادي نعطيكم الوضعية ديالو او الحالة ديالو ونعطيكم الثمن ديالو بطبيعة الحال. نعطيكم الحالة ديالو واللي ما شاء الله، اللهم بارك. خويا السومه ديال هاد 400 490، عطاوكم 490، انتم شحال كتقولوا؟ مازال ما. ياك عطاو له 490، 500000 قل 100 درهم، 100000 ريال قل 2000 ريال. ثم كما كتشوفوا الاخوان والاخوات. مازال ما هرسنا عاد. ياك مازال خروف، ممكن نشوفوا السن ديالو؟ الله يعطيك الخير. عاد يهرس. ها انتم هرس كما كاع. كتشوفوا الاخوان. اثنين درك. اثنين. اللهم يسر العزيز. آمين، آمين. الله يسر لك اخويا. كما كتشوفوا معنا الاخوان الاخوات، هاد الحواله اللي غادي نعطيكم الوضعية ديالهم. شوفوا ما شاء الله، اللهم بارك. هنا بسوق سيدي يحيى يوم الجمعة 19 ابريل 2024، كنحاولوا اننا نعطوكم الوضعية ديالهم. واش هادو تباعوا هادو؟ لا، هادو ما تباعوش. مازال. هادوك اللي بعناهم راهم مشاو. اللهم يسر. نحاولوا نعطوكم الحالة ديالهم. هادو شحال من هنا العزيز السومه ديالهم؟ 385. 385 بالجملة ولا بالفرد؟ بالجملة وبالفرد شحال؟ ما عطاوناش. ما عطاوكم. شحال كتقول؟ حنا نقولوا 420. 420، 4200 درهم، 42000 ريال، 420 الف فرنك. كما كتشوفوا الحالة ديالهم، اللهم بارك، والثمن كيبقى لكم الحكم الاخوان والاخوات. ولا ما شاء الله، والاثمنه كما قلنا كيبقى لكم الحكم الاخوان والاخوات. صورني درك انا. تبع معايا باش يشوفوني صحاب الخارج. ممكن تعطينا رقم الهاتف اللي بغى يتصل معاك ولا انه يتصل؟ أه؟ لا والله الا دائما يدومونديو لي وما نبغيش نمد. ياك، ايوا ماشي مشكل. نبيعوا ونشري. حنا بغينا نحطوا رقم الهاتف ديالك باش الا كانت شي حاجة ولا يتصلوا بك. ماشي مشكل، ماشي مشكل. والله العزيز. العظيم انا ما بغيتش نمد النمرة ديالي. انا عندي client ديالي يجي عندي الكوري، ما نقدرش عاد نقعد نسوس راسي هكا. ياك، ايوا فيها الخير العزيز. الله ها ياك. لونسيتو واحد المرة، لونسيتو في ال site ديالي، بقاو غير يتصلوا بيا، راه حنا غادي نجيو، غادي غير ديرونجاوني ولا كيعتقوا. ايوا.